على الحب. واش اخويا كي داير؟ واش الزين ça va؟ لاباس الله يحفظك. واش تدير؟ وانا جالس البار، صد عليا في البار، جالس شد السوق كنفكر فيك. انا والله اذا كنفكر فيك. وراني باقا خويا مجوجه تنطلق منه. شكرا ليلي. هاني ماشي مشكل. ليلينا الله يحفظك ليا اختي، الله يحفظك ليلينا، شكرا. هاني ماشي مشكلة، انا قارئ على القانون، هاني ماشي مشكل خويا رائع. لا لا مالك حشمانة، مالك، قولها قولها قولها. والله ما حشمت. ما تحشميش ما تحشميش. ولكن خويا دابا انا باقا مجوجه، انا خويا باقا مجوجه ملي نفاري نفرتكا هذيك الساعة. مرحبا والف مرحبا بك. انا يا خويا قالوا لي شارفه وانت باقي صغير، تا باقي صغير، عندك شحال؟ عندك تا 27 عام، شحال عندك؟ 30 عام. انا غدا ندير 30 عام ان شاء الله. 30 عام. انا عندي غدا. انا عندي، شوف انا نقول لك الصراحة، انا كاتبين لي 45 عام، ولكن زايدين لي في عمري عندي 38، ولكن كاتبين لي 45. donc حنا غنشوفوا داكشي اللي مكتوب. انا خويا الكبر منك، عندي 45 عام. دابا انت واش كبر في عمرك 45 ولا 35؟ انا عندي 38 عام. 38. أصلاً عندي 38، عندي الورقة باش نمشي للمحكمة نبدل العمر ديالي، حيت الوالد ديالي قيدني معطلة، ولكن كاتبين لي 45. pero عندي في ال original عندي 38 عام، زايدة في 84. ماشي مشكل، ماشي مشكل يعني. اخي اخي والله ثانية والله. تعودي تقولي لي الشارفه. انا راه كنت صغير وكنت كنبغيك وانا صغير. كنتي صغير؟ 50. كنتي صغير وشنو؟ ما سمعتكش. قلت لك كنت صغير وكنت كنبغيك. ويلي وفين كنتي كتشوفني؟ والله كنت يلاه درتي تيك توك. سولي الفاسي هو يقول لك. انت هو اللي كنتي كطلعي معايا. راه كنت، شوف راه كنت كتجي عندي ال local ديال ستالينغراد، هذا هو اللي كنت شاد ال local ديال ستالينغراد ديال الشيشة. انت هو. هذا هو. ما عرفت. حاولت تقولي لي شي حوايج تصدمت، بقيت كنشوف. وما فين عندك؟ ما بقيتش عاقلة عليه. فين كاين ستالينغراد؟ ستالينغراد انا هو اللي كنت درت قصيدة خرجت في ال journal في 2000 سيدي شي 2016. تعقلي؟ انت هو. انا هو. ايوا خويا نجيو نضربو عندك شي شيشة لا ديال التفاح. مرحبا بك، جي مرحبا بك. انا صد عليا بوحدي. فينك دابا انت؟ فينك؟ نجي عندك دابا في ال live ندير الكاميرا نجي دابا عندك. لا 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 دابا مزوجه، خليتها. والله اذا جي عندك والله. تنطلق. مزوجه في المغرب ولا في الطاليان؟ مزوجه في المغرب. دابا حنا في الطاليان هانيه. اش بان لك؟ نجي؟ خويا لا ربي ما يبغيهاش حتى ان شاء الله غنطلق. وديك الساعة انا باغا الزواج، انا ما باغاش الفساد ولا باغا هادي ولا التصاحيب، انا ما بقيتش باغا داكشي، لان داكشي فيه اللعنة ديال الله. انا باغا الزواج. بعد خويا ما كتبش مع هاد السيد واتهمني وظلمني وحقرني، ان شاء الله غادي نقاد الامور، نطالق انا وياه، راه غنمشي للقنصليه باش ندفع الطلاق. ومرحبا بخويا، الا بغيتي المعقول مرحبا بك. انا ما بغيتش تصاحب، انا بغيت الزواج، التصاحيب بلا ما تهضروا ليا على التصاحيب. مرحبا. شنو نقول؟ غنسولك واحد السؤال انا. مرحبا. واش عمرك بغيتي؟ انا من عمرك بغيتي؟ انا ما نكذبش عليك، انا تزوجت ببوات ولدي، ولكن ما بغيتوش بالدرجة اللي بغيت نزار. نزار بغيتو بزاف من قلبي، ماشي على شي حاجة ولا هادي. تنحلف لك دابا، والعواشر جات، العواشر كاينه. حبيتو vraiment، حبيتو من قلبي، لاني درت معاه شي حوايج اللي ما عمري درتهم مع شي راجل. انا ماشي من النوع اللي نعطي انا الراجل ولا نكون انا الراجل ولا ندير انا الراجل، العكس انا ماشي من هذا النوع. non، انا ماشي من هذا النوع assolutamente. ولكن مع نزار درت هادشي. علاش؟ لاني حبيتو. pero طلع ما طلعش معايا راجل، ما طلعش معايا راجل. donc الله يسهل عليه. وان شاء الله غادي انا ما نقدرش نعيش معاه في الذل انه تيهيني بهذه الدرجة ونبقى معاه، impossible. ان شاء الله غادي نمشي للقنصليه وغندفع الطلاق. ان شاء الله غنمشي للقنصليه وغندفع الطلاق، وديك الساعة نمشي نتزوج immédiatement، لحقاش انا باغا الزواج، ما باغاش تحراميات وداكشي طلع ليا في راسي. انا باغا راجل نتزوج معاه اللي يتهلا فيا ونتهلا فيه ويحترمني ونحترمه. هادشي اللي كنطلب، ما بغيت حتى شي حاجة اكثر، ما طماعه ما حتى شي حاجة. انا بغيت راجل يقدرني ونقدره ويحترمني ونحترمه. بما ان هاد السيد ما بغاش، هاد السيد ناوي فيا الشر وكيحرشوه وكيدوروه، ما باغينش ليه هما هذوك اللي كيحرشوه بعدا ما باغينش ليه الخير. اذا فقد واحد الانسان اللي ربي عطاها ليه باش عطاه ربي النعمة، ولكن ما عرفش ليها، عطاه ربي نعمه وما عرفش ليها. اذا انا ما يمكنش غنبقى من وراه ندل في راسي ونعرض نفسي عليه. اذا انت كيحرشوك، سير اخويا سير تبعهم تتشوفي في راسك فين غيوصلوك، سير تبعهم ولا رجع للسلعة القديمة، الله يسهل عليك معاها. انا ما نسبها ما نعايرها، لان الله انا راه هو اللي فيه الضيف. وعلاش انا غنجبد هذيك الدريه نبقى نعاير فيها ونسب فيها ونشتم فيها؟ هي ما عليها حتى شي حاجة، بالعكس هو اصلا كون كان تيبغيها ما غيتزوجش بيا انا، غيتسناها تتخرج. OK، هذا اللي تيبغي، اللي تيبغي تيتسنى. اذا جيتي عندي انا خربقتيني، خربقتيها هي، خربقتي هذا، خربقتي هذا، اذا la faute اخويا منك. كيما كدير مع هذه كديري مع الاخرى وكديري مع الاخرى. اذا انا مشيت نهضر فيك، انا ما طلعت حتى هضرتي فيا انت وشبعتي فيا هضره، وشبعتي شبعتي شبعتي هضره لدرجة وليتي ناعس وتتحلي ال live وتهضري الظلام وكتهضري لدرجة وصلات بك حتى للدرجة، لان الحسد قتلك، قتلك الحسد، قتلك الحسد. شتي les fans تيبغيوني، شتي الحب ديال les fans ولاو تيبغيوني وعجبتهم، جهلتي جهلتي تسطيتي، ما بقيتيش قاد دير، ما فكرتيش اني انا راه مراتك. الا طلعوا عند مراتك راه بحال طلعوا عندك انت، اللي حبوا مراتك راه بحال حبوك انت. لدرجة الحسد خلاك غادي تموت والله وربي. وانا لا ظلمتك، تنتمنى العواشر هذه ربي يخلصني على اي حاجة درتها معاك، ولا كنتي الا كنتي انت ظالمني بغيت ربي ياخذ فيك الحق. حسبي الله ونعم الوكيل. وساليت هذا الموضوع وما غنبقاش نجبدك اخويا، ما غنبقى نجبدك، ما نبقى ندير لك حتى شي حاجة، خليتك منك لمولاك. اش غنقول لك ما عرفتش، انا ما شفتش شي live ديالو يعني طلع كيسبك، فهمتي؟ يعني الا كان بحال دابا كطلع live وكيسبك وانت يا مراتو راه شي حاجة grave، فهمتي؟ واخا يكون ما عندوش النفس كاع ديال بصح، ما فهمتي كيفاش؟ لا صاحبي، واش حنا عندنا في المغرب واش كاين بواتنا وخوتنا ووالدينا كيجبدوا عيالاتهم؟ كاين شي واحد مرتك راه شرافك، المراة راه شرافك. حنا والدينا ما عمرنا شفناهم تيعايروا عيالاتهم عند عباد الله، وانت صاحبي تتعاير عيالاتك. المراة اللي تزوجتي بها كتقرش ليها، تتقرش ليها، تقرشيل تقرشيل. اش هاد البساله هادي؟ المغاربة راه حرار، المغاربة ديالنا ما كيعايروش عيالاتهم. تقدر تعاير مرتك عند امك، عند خوك، عند اختك، عند شي واحد من العائلة، ما تنوضيش تقرش لي مرتك قدام les fans قدام عباد الله. حنا راه ما عندناش هادشي عند خوتنا المسلمين، هادي راه التديوتيات ديال اليهود. هادشي راه خصك تحيديه منك، لا انا ولا وحده اخرى ولا وحده اخرى. انا راه ما دايراش معاك ال buzz باش تبداي تقرش لي فيا. اش خلا اللي طفرتو انا غطفرو هي، واللي طفراتو الاولى غطفرو حتى هي، واللي طفراتو هي شحال هذا غدير راه تيرجع للمربط. هي الحمار هو اللي تيرجع للمربط، كون هي بعقلها ما ترجعش لذاك المربط، حيت المربط كيرجع ليها هي الحمار. طفراتو معاه بقات تابعه دخلت للحبس يديه. $1995. شكرا اختي، شكرا اميره المريوله. اختي ممكن خاص please، بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. المريوله مرحبا اختي، صيفطي ال guest. مرحبا بك اختي، صيفطي ال guest. كبسوا خوتي الله يخليكم، اللي بغى يطلع يصيفط ال guest يقول الكلمة ديالو، ما كاين حتى شي مشكل. الزين الطاليان، شكرا خويا. راه هي اللي تابعاه دابا، حد live جات تجري عنده. الله يكمل عليهم، الله يزيدهم، الله يهادي. انا تزوجت به على سنة الله ورسوله، ونويت معاه الخير، ونويت ولا نويت معاه الشر. بغيت ربي ياخذ فيا الحق، وبغيت ربي العواشر هادي ما نكملش هاد رمضان وما نوصلش هاد رمضان انا وليداتي اللي عزاز عليا. هذاك السيد مشيت للمغرب راكم شفتوا، تهليت فيه، ما خليت ما درت معاه، شريت ليه الحوايج، درت خسرت فلوسي، درت عام بيض. والله خوتي تخرجت من الخدمة ديالي ودرت عام بيض، وتنضل خيطي بيطي خيطي بيطي خيطي بيطي، ما عقلت حتى على شي واحد. داحست مع عائلتي على ودو، تخاصمت مع خواتاتي خوتي، على هاش؟ على واحد تيطلع على مرتو ويسبها. باين العربون كيما دار مع المراة الاولى غيدير مع الثانية، وكي دار مع الثانية هذاك منحوس اللي تبعو. هذه هي الاخرة ديالو، منحوس وفيه فيه الغيرة وتيغير. دابا هو شاف ما عرفت شنو ولا تيغير مني ولا الله اعلم، مولف تيدير هكا مع عيالاتو كيعقب يغير منهم ولا الله اعلم. انا ما نكرتش انك بنت معاك، ولكن بنت معاك راه انا خسرت فلوسي، انا تهليت فيك، انا راه عطيت فلوس صحاح، فهمتي؟ ودابا سير الله يسهل عليك، بغيتي شي حاجة توصلي ليها سير الله يسهل عليك. سير اخويا انت مسطي، انت حمق، والمغرب كله تيعرفك حمق، وانا خويا بغات تحمقيني معاك ونخلي وليداتي دارعين في الزنقة. ها واش نخلي انا ولدي باقي مازال الاخر راه كبير، راه صافي هو كبر هذاك داير حياته ومشى مع مرته الله يسهل عليه، وانا خويا عندي باقي عندي وليد صغير عنده 12 عام، نمشي خويا ولدي نحمقه؟ ها نمشي خويا تسطيني وولدي شكون غيكبر لي انا ولدي؟ بعد انا غنتبعك تحمقيني وتسطيني ها وتفليبيني. واش انا مجوجه بك وتطلعي صاحبتك كتطلع مطلعه هذيك المرة كتهضري معاه في الكاست، انا مجوجه بك وكدير، وهي تتخوضي بينها وبيني انا وبين الاولى وتخلويض. وهادي خويا سيري سير، انا بغيت صحتي اخويا، انا ما بقيت باغا والو، انا بغيت صحتي. جالس تقول لي نضرب ليها ال copyright وندير ليها، وغي سير غير ضرب ال copyright وديها كاع اللي تجي منك انت، الله يعطي لامها الحراق اللي تجي من عندك انت. وهذوك فلوسي خسرت عليك انا، بغيت ربي في هاد العواشر يخرجوا لك ويبركوا لك في الركابي ديالك، بغيتهم يبركوا لك في ركابيك. سير انت تزوجتي بها على المصلحة انت، وانا ما كنتش كنتيق ب les fans وما كنتش نتيق بالناس، وكان الناس كانوا تيقولوا هي تيقولوا راه الكومونتيرات كانوا كيكتبوهم شحال هادي راه مجوج بك غير على المصلحة، وفعلا وصلنا للهدف انك مجوج بالمصلحة. بعد انت مجوج بيا انا على سنة الله ورسوله، علاش كتهضري على الوراق؟ علاش تهضري على الطاليان؟ الناس راه عام وعامين وما داوش رجالتهم وبقاو معاهم، علاش؟ حيت مجوجين بيهم هما. انت مجوج بيا على المصلحة، سالينا انت على مصلحة. حقاش كون تزوجتي بيا انا ما تذكريش الوراق على فمك، ما تذكريش حتى شي حاجة على فمك، تخليني انا ندير، تخليني انا نصيب. شاعله فيك العافية على الوراق، غتسطاي وتضلي تسولي وكتضلي تبحتي، غتجهلي على الوراق باش تعرفي راسك راك باغي الوراق، عندك هدف باغي تهرب، طوال عليك الوقت باغي الوراق باي طريقه. انت وتتقول لي لا انا مجوج بك، انت كذاب ومنافق. انت تزوجتي بيا على مصلحة وتاكدت وربي ما وصلكش. حقاش كون ربي بغاك تجي لهاد البلاد ولا تمشي لبلاد اخرى ربي غيكتب لك. انا راه غير سبب، انا ما عندي ما نصوب ليك، انا هي بحالي بحالك، ربي غيكتبني انا غنصوب لك. ولكن ربي تيبينك يوم على يوم، تيبينك ربي يوم على يوم. حسدتيني على الناس حبوني، حسدتيني على اللي بغاوني، حسدتي ناده حتى هي كنتي كتحسديها، حسدتي غيته، بقيتي تابحه دخلت للحبس. انت حساد، انت واحد الانسان حساد وقلبك كحل وقلبك خبيث، وخليني ساكته. انت حساد، انت انسان حساد وكتضري الناس، كتضري surtout الوليات كتضريهم، اما اللي تيضرك ما كتضريش، كديري بحسابه. وانا لما انت حساد معروف، كلشي تيقول عليك حساد. ودابا انا غنقول لك حاجة وحده، غتبعدي مني، ما تبعديش مني، سير دير اللي بغيتي، قاعد سير اللي تلاقى اللي بغاتك راه بغات خريه ومعجونه، اللي بغاتك بغات واحد الخريه. شكرا خويا MBC، شكرا خويا، تحية لخويا عثمان، نسميك عثمان، مرحبا بك اخويا. انت اللي بغاتك بغات تدمر حياتها، انت اللي دارتك غتدمر حياتها، اللي انت دارتك غتدمر حياتها، اللي تبعاتك تدمر حياتها. منحوس. منحوس وحساد وحولك كاع les influenceurs كلهم ليا. خويا MBC صيفط الكاز اخويا، كاع les influenceurs كلهم، كاع les influenceurs كلهم بخير، دايرين الطوموبيلات والديور وكلشي. علاش؟ قلبهم زوين. انت حساد، انت غدار وحساد، وربي ما وصلكش. العام اللي جا تيصيبك حتى هو حتى، لان انا شوف انا غير بعد مني، خليني ساكته، خليني ساكته. راه لا هضرت راه غادي نقول شي حوايج اللي ال public غادي تصدم. خليني ساكته، خليني ساكته، خليني ساكته. سير خويا الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. انا على ود المعشره ما باغاش نجبدك، ما باغاش نهضر فيك، على وجه المعشره اللي دازت بيني وبينك وعلى وجه والديك. وما انت راك غير خريه معجونه، انت خريه معجونه، واللي طلعتها فيك تمشي دير امها للحبس، اللي طلعتها فيك اللي تبعاتك تمشي للحبس ولا تدمر ولا تسطى وحده فيهم. انت طريقك كحلة، طريقك فيه الشوك. انا تنقولها تقول تيهضر فيا هو الاول، هضر فيا هو الاول، هضر فيا، هضر فيا هو الاول. كاين شي واحد تيهضر في مراتو، كاين شي واحد تيهضر في الشرف ديالو. حنا راه مسلمين، حنا راه مسلمين، حنا راه ماشي ديوتيين، حنا راه ماشي ديوتيين، حنا راه مسلمين. بواتنا ما عمرهم هضروا في مواتنا، خوتنا ما عمرهم هضروا في عيالاتهم. عندي دري عنده 20 عام ما عمره هضر في صاحبته. حنا راه رجاله، راه كبرنا وسط الرجالة. مشيت حتى تتنوضي اللي شديتيها اللي تزوجتي بها كتصبنيها. OK، اللي شديتيها كتصبنيها، اللي شديتيها كتصبنيها، اللي شديتيها كتصبنيها، اللي شديتيها كتصبنيها، اللي شديتيها كتحركيها. اختي مالك، شوف نقول لك واحد الهضرة، ثقي بيا، ثقي بيا. لو كنتي طلعتي هنايا للطاليان غيعرف بحقك ديال بصح، فهمتي؟ ملاك، احلى ملاك. واش كبيده؟ انا زين. شفتها تسالي نتيا وهاد الحيحه عاد نوض انا نفاجئ. انا المفاجاة ديالي خطيرة جدا جدا. انا وياك des victimes دنيا، انا وياك des victimes. انا راه عرفتي شنو، انا ما تندير لا لايفات لا والو، انا راه تجيكم خبرو. عارفه داك ال disque ديال جاني خبرك ما صدقتوش، ما صدقتوش. ايوا جاني خبرو قالوا لي درتي التالي. انا هو داك اللي غادي ندير ان شاء الله. انا ساكته وبعيد على هذا الشيء، ولاني غادي بنادم يبان على حقيقته. كنا جيتي عندنا دنيا الايطالي، انا نصيفط لك l'hébergement، نصيفط لك hébergement الضيافة، نصيفط لك ضيافة. شي ممكن يمكن لي نجي انا، يلا جيت من المغرب دابا، يلا دابا شي اسبوع طلعت. ان شاء الله انت ما تبقيش المغرب. انا غنهبط، غنهبط في la fin de février، في الاخر ديال الشهر غادي نقدر نهبط. في الاخر ديال الشهر غنمشي اختي نحيد عليا شي حوايج صافي. انا وياك ملاك، انا وياك نهبطو ان شاء الله. انت هابط؟ واه صافي. ملي تكوني هابط قولي لي نقطعوا البيي ونتلاقاو نمشيو. حتى انا هابطة في الاخر ديال الشهر. انا راه تنهبط غير نحيح وندابز ونطلع. انت راك عارفه مالك. احسن حاجة هي المدابزه. المدابزه ولا حياة؟ احسن حاجة هي المدابزه، حنا كنموتوا على المدابزه. ياه ولا عباد الله، لاقي بحال الدريه كتبغيه وكتموت عليه وهو كيبغي الملولي، راه شي حاجة ضربه. شكون تيبغي الملولي؟ هو كيبغي الملولي اكثر من اللي كيبغيك انت يا مالك. وياه والله ما كذب عليك وحق الرب. شكون تيبغي الملولي؟ نزار. نزار لا لا، ملي تنكون انا ما تيبقاش يبغيه، تنديه له. تنديه له الملولي. هادي راه صاحبة الملولي، هاد البنت دنيا. الملولي صاحبي ملولي، ماشي اللي كنعرفو en personne ملولي. مزيان. انت ولد فاس؟ واه ولد فاس انا. مزيان خويا، متشرفين. راه كان معنا في واحد القهوة ديال الشيشة فاش كان يلاه ولا بوليسي ملولي. داكشي قديم في الاول. كبسوا خوتي في الشاشة واحد شوية باش يطلع ال live. ايوا واش تعاودي يا دنيا، كي جاتك الدنيا تما، كي حالك مع الملولي، كي داير حالك مع الملولي؟ تراجعتو؟ تفارقتوا، وقع بيناتكم؟ عاودي لينا قصتك انت وما قصتي انا، صافي وساليته. رجعنا لالا.